الرواية تتحدث عن الثورة الفرنسية وما نجم عنها في مدينتي باريس ولندن، وما مر فيها بمعاناة الطبقة العامة واستبدادهم بواسطة الطبقة البرجوازية. تحتوي الرواية على بعض الشخصيات كتشارلز دارني من الطبقات الأرستقراطية الذي كان ضحية للثورة، أيضا المدام ديفراج التي تملك الحقد قلبها. في لندن حيث توجد لوسي مانيت والدها الطبيب ألكسندر مانيت، كانت تظن مانيت أنه ميت، لكنها تفاجأت بكونه مسجونا في سجن الباستيل الذي رأى فيه ألوان العذاب حتى فقد ذاكرتها. مدينة سانت أنطوان تقع في ضواحي باريس، وكان بها خادم مانيت ومضيفه بعد عودته من السجن، حيث يملك حانة يسكنها البؤس وتحوي آل ديفارغ. في إنجلترا يوجد غارفيز لوري موظف ببنك تيلسون وصديق حميم لمانيت. أيضا كان وصيا على لوسي بعد غيبة والدها، وهو من أخبرها أن والدها على قيد الحياة. كان بسجن الباستيل والآن مضاف في حانة الديفراغ ليضيء شموع الأمل في قلبها بعد أن أطفأتها فكرة موت والدها. تسافر لوسي مانيت لترى أباها بصحبة لوري الذي كان مشتاقا لرؤية صديقه، لكن المفاجأة أنه لم يتعرف عليهما وأنه يشتغل بصنع الأحذية ظنا أنها مهنته، لكنه بدأ بتذكر لوسي تدريجيا من شعرها الذهبي الطويل الذي يشبه شعر والدتها. بعدها عاد ثلاثتهم إلى إنجلترا بسفينة بحرية صادفت فيها لوسي فارس أحلامها تشارلز دارني الذي رأى فيها أميرة حياته. اتهم دارني بخيانة الحكومة ووجه له أصابع الاتهام من قبل جون براساد وروجر كلاي ليحقق مصالحهما الشخصية. تمت تبرئة دارني لأن الشاهد فشل في أن يميز بين دارني وشبيه سيدني كارتون الذي كان محاميا لدارني وأيضا وقع في شباك لوسي، لكنها رفضتها فقلبها بانتظار دارني. عندها قرر دارني أن يهديها حياته لأجل سعادتها. في باريس يقوم الماركيو سان إفرموند منزوع الرحمة بدهس ابن فلاح. بعدها رمى قطعة نقدية لوالدها ظنا بأن الفقراء ينسيهم المال كل شيء، ومضى دون أن يلتفت حتى وصل قصره ليقابل ابن أخيه تشارلز دارني واسمه الحقيقي تشارلز إفرموند، لكنه حمل الاسم المميز كرها واشمئزازا مما تفعله عائلته. بعد حين يقتل الماركيز بسكين غرس في صدره وورقة معلقة كتب عليها انقلوه لقبره سريعا والفاعل هو الفلاح. في لندن يوافق مانيت على زواج ابنته من دارني. في صبيحة يوم الزفاف يعترف دارني باسمه الحقيقي ومانيت يفقد ذاكرته ل7 أيام. كيف لا وهذا اسم الأسرة التي سجنته ظلما، لكنهما أسر الأمر بينهما. نعود لباريس حيث أضرمت حادثة ابن الفلاح النار واندلعت شرارة الثورة بالهجوم على سجن الباستيل. وفتش آل ديفارغ زنزانة مانيت 105 ووجد فيها أوراقا تخص مانيت. وبلندن دارني تصله برقية من جاب بيل خادم الماركيز طالبا المساعدة لأنه مدان بالإعدام لن يسقط إلا بحضور تشارلز إفرموند. دارني يتجه إليه في باريس لينقذ الموقف، فهو المطلوب دون إعلام زوجته بالخطة، وكان موقفه غبيا. هناك تم القبض عليه بحجة أنه أرستقراطي مهاجر، وتم سجنه لشهور حتى تمكن مانيت الذي لاحق دارني ومعه لوسي من كسب تعاطف الثوار لأنه سجن طويلا في الباستيل، وأخيرا تحرر دارني. لكن تم القبض عليه مجددا بتهم قدمها آل ديفارغ واستخدام وصية مانيت في إدانة دارني. على صعيد آخر مربية لوسي ميس بروس تلتقي أخاها المفقود سولومون. لم يحب أن يتعرف عليه، لكن كارتون عرفه فهو متورط في اتهام دارني وأدرك أنه جاسوس. في المحكمة ديفارغ يواجه دارني بحقيقة اسمه ويسرد وصية مانيت أن الماركيز سان إفرموند والد دارني سجنه ظلما بعد علمه أن أخاه الأصغر اغتصب فتاة وقتل أهلها. نجت طفلة صغيرة وهي ديفارغ نمت ببغض عائلة دارني، فتمت إدانته بأفعال أسرة إفرموند البريء منها، وتم الحكم عليه بالإعدام خلال 24 ساعة. سمع كارتون مخطط ديفارغ فخطط لهروب عائلة مانيت مع لوري، ثم تسلل إلى دارني وضحى بحياته لإسعاد لوسي.
فبدل ثيابه مع دارني بعد تخديرها ووضع ورقه الشخصي مع دارني. يرحل مانيت وابنته بمساعدة لوري. تتفاجأ دي فارغ برحولهم بعد إعداد سلاحها الذي أصابت به ميس بروس وأفقدتها السمع. تستقر عائلة دارني بلندن ويعدم كارتون العاشق الوفي ممنيا نفسه أن تنجب لوسي ولدا تسميه عليه. يشعر أنه مرتاح لما فعلها بعدها يسقط.